السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناة كركم. لعلاج الإنفلونزا والتخفيف من أعراض البرد وحماية الجسم وتدفئته وتقوية جهاز المناعة، أقترح عليكم هذه الوصفة الطبيعية المفيدة التي تعمل على علاج أمراض البرد والإنفلونزا والسعال والزكام. إذا لتحضير هذه الوصفة سوف نحتاج إلى مكونات بسيطة كلها متوفرة في البيت. إذا نحتاج إلى ملعقة صغيرة من مطحون الكركم. الكركم مضاد للبكتيريا والفيروسات، وهو فعال في مقاومة السعال ونزلات البرد والإنفلونزا. أيضا سنحتاج إلى عصير الليمون. عصير الليمون غني بفيتامين جي الذي يقضي على البكتيريا المسببة للرشح، كما يعزز جهاز المناعة ويقضي على الزكام. أيضا سنحتاج إلى الزنجبيل، سواء كان مطحون أو كان طازج. نأخذ تقريبا مقدار ملعقة صغيرة من مطحون أو من مبشور أو عصير الزنجبيل الأخضر، أو يعني يكون بودرة فما من مشكلة. الزنجبيل بكل أنواعه مفيد، لكن يبقى الأخضر يعطي فاعلية أكثر. الزنجبيل هو مسخن للجسم ويحارب كافة الأمراض لاحتوائه على خصائص طبيعية مضادة للالتهابات. أيضا سوف نحتاج إلى العسل الطبيعي إن توفر. كما تعرفون العسل له فوائد كثيرة، كما يعطي قوة الكثير من المعادن والفيتامينات التي يحتاجها الجسم. فإذا كان متوفر لا بأس من إضافته إلى هذا المشروب. إذا لتحضير المشروب سوف نأخذ مقدار كوب دافئ أو ساخن من الماء، ونقوم بإضافة له جميع هذه المكونات: الكركم والزنجبيل وملعقة صغيرة من عصير الليمون بهذا الشكل، ثم نضيف في الأخير العسل كتحلية. إن لم يتوفر العسل يمكنكم إضافة السكر. ثم نقوم بخلط المكونات جيدا. بعد ذلك سوف نقوم بتغطيته ونتركه ينقع تقريبا لمدة 10 دقائق. بعد ذلك نقوم بشرب منه مقدار كوب واحد صباحا وكوب واحد مساء، ونستمر عليه حتى الشفاء بإذن الله. ويمكنكم استعمال الحليب الساخن بدلا من الماء. فكانت هذه وصفة مفيدة للزكام والإنفلونزا وعلاج مختلف أمراض البرد. أتمنى أن تقوموا بتجربتها وتفيدكم بإذن الله. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.